خطير بن كيران. خطير. رجل سياسي خطير، وعنده قدرة كبيرة على إدارة النزاع وعلى إدارة المراحل السياسية. الله ودي، هذا السي وهبي كيقول هذه الهضرة. أنا كنعرف على ما كان، أنا ما عنديش عقدة أنني نقول الحقيقة ديال الطرف الآخر، ما عنديش هذه العقدة إطلاقا. أنا أخذ بن كيران حينما يتكلم أخذ مأخذ جد، مشكل كبير. أولا رئيس حكومة راه ما كيلعبش. ثانيا، بن كيران عرف فين غادي، عارف فين غادي وغادي ليه، غادي خطورته. بن كيران لا تحركه الأشياء الهامشية، لا تحركه ديك الضربات اللي كتجي على اليمين وعلى اليسار يرد عليها غير بطريقة عبثية، ولكنه حينما الهدف اللي غادي ليه راه غادي ليه. كاين اللي كيقول بن كيران مازال ما ولفش يكون رجل دولة، يمكن ما قادرش يكون رئيس حكومة ويقود حكومة. انت